السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حكم شباب، شو مسوين معكم؟ أحمد وشونك إكسبونج، مقطع جديد، مقطع اليوم من بث أمس. جمعت الأقيام الأسطورية اللي كانت في بث أمس، حاولت قدر المستطاع أني أحط لك، ما أبغى المقطع طويل مرة، في أكثر من جيم برضو جبت فيه كرز عالي، في جيم كان 26 كرز وفي جيم 25 كرز، راح تشوفونها إن شاء الله المقاطع الجاية، لكن بخليكم على الأقيام هذه، لأن هذه الأقيام لها فكرة خاصة. طبعا الآن لو الواحد بيجيب كرز عالي في شيء لازم يكون مسويه، وشو؟ انه يركض ويدرعم قبل لا يخلصون اللي في المدينة اللي نازل فيها او يخلصون اللي في الجيم. يعني كل اللي عليك تاخذ سلاحك تركض وتذبح سواء سولو او سولو سكواد. شفت انك طلعت من المدينة ذابح 10 ذابح 7 ذابح 8 ذابح 11 وباقي فيه في الجيم 40 وفوق، اوضاعك سليمة هنا، اعرف انك الان مقبل على جيم كيلز. غير كذا حط ببالك ان لازم يكون عندك شيء من الحظ، ويبغالك برضه تكون متجهز من ناحية ايم وبناية ومحمي صح. في النهاية ادع ربك وقول يا رب رزقني ناس يجوني، يا رب رزقني ناس يطبون علي عشان تقدر تذبح وتجيب كلز. استغل كل ثانية، ابدأ اركض، يفضل انك تمشي معاك جلايدر عشان تختصر على نفسك المسافات. هذا اللي صار بالجيم هذا، ما وقفت ركض ابدا، ما وقفت ركض، جالس اركض واركض اركض كل الايام، جمعت كلز، جمعت لقطات، جمعت موتات، حاولت اجمع اكثر من شيء مع بعض. اتمنى تستمتعون في المقطع. اذا عجبك المقطع عطنا لايك، اشترك اذا ما انت مشترك، بتنور ام القناه، كل يوم مقطع الساعه 1:30 وكل يوم بث بعد العشاء، وفعل جرس التنبيهات ما راح تخسر شيء. ضغطه زر كلها تحت بجوالك ولا باصبع كذا، ضغطه زر امورك طيبه. كود الايتم شوب SXP اذا حاب تدعمني. هذا اللي كان عندي، شكرا لكم، الله يسعدكم على الدعم، اترككم على المقطع، في امان الكريم. وباقي 42، شوف كم هيلة. مرحبا شباب، كيف ذبحت؟ وين غراضه؟ أبي صرت 60,000 هيد شوت. موت! بطل زر! العالم كله تصرف مني! العالم كله تصرف مني! كذب كذب كذب، لا لا كذب، دمج يعطيني امر الجار كذب. ايوه السلام عليكم، انا ابغى هذا الشيء كمان. ثاني بوب ناخذ هاي رجاله،
هذا المعرك هذا المعرك وصل. شلون كذا؟ حط حط فخ حط فخ لا بقت حط فخ كل شيء عشق ترى كيف شفتي حرام كيف بنجن بنجن كيف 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 لا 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 إله إلا الله أنا آسف لكن أنت مدمج كنت هذه قلت حياة تبيون تلتل تلتل
معي جلايدر والله نسيت. تعبت حالك وين الراحة يا يوم، تعبت من كثر الهموم، تعبت حالك اجى الليل دموعي ظلت تسيل، اصيح الويل يا ويل تعبت حالك.